بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على المبعوث رحمة للعالمين. أيها الأحبة الكرام، حياكم وبياكم برنامجكم على صهوة البحر. اليوم معلومة جديدة بمناسبة بداية السنة. في زمن الصحابة ما كان عندهم اللي هو أو زمن النبي صلى الله عليه وسلم ما كانوا يؤرخوا بالعام الهجري أو بهجرة النبي صلى الله عليه وسلم. طب من فين جات هذه؟ الكفار قريش اللي كانوا قبل الإسلام كانوا يؤرخوا بإيش؟ كانوا يؤرخوا بالأحداث العظيمة، الأشياء الكبيرة اللي تصير، كمثلا عام الفيل، مثلا ولد بعد غزوة بدر وكذا. فبعد مرور 17 سنة في زمن عمر بن الخطاب رضي الله عنه صارت في أحداث كثيرة في ذاك الزمن لأن اتسعت رقعة الإسلام. فعمر رضي الله عنه إيش قال لهم؟ جمعهم وقال لهم لابد إننا نحط تاريخ نؤرخ عليه الأحداث الأمة الإسلامية. فحطوا عدة سيناريوهات واقتراحات، وكان من ضمن الاقتراحات إنهم يؤرخوا من مولده أو بعثته أو من وفاته. فعمر رضي الله عنه اقترح عليهم إنهم يؤرخوا من هجرته، قال لأنه هذه الهجرة هي الفارق اللي فرقت بين الحق والباطل. فاتفقوا على أنهم يؤرخوا من الهجرة. طيب في أي شهر؟ يلا بدأوا يشوفوا الشهور. فكان اقتراح علي بن أبي طالب أنه يكون الشهر اللي هو شهر الله المحرم، لأنه كلنا نعرف أنه الرسول ما هاجر في محرم، هاجر في الربيع. طيب ليش حطوه في محرم؟ قالوا لأن الحجاج يرجعوا بعد ذي الحجة، يرجعوا كيوم ولدتهم أمهاتهم، والسنة حتكون يعني إيش؟ كأنه بداية لصفحة جديدة في حياتهم. ووافق عمر رضي الله عنه على أنه يكون هذا الشهر شهر الله المحرم هو بداية تاريخ الهجري، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. نبي الله والرحمة، نبي هادي الأمة، من الظلم من الغمة إلى التوحيد والإيمان. فسبحان الذي أودع لقلب ما له مسماع بحب المصطفى الأروع، عظيم الخلق والإحسان. صلاة الله على العدنان، صلاة الله على العدنان.